عبد الله رافع عبود السلماني من قضاء القائم محافظة الأنبار. وأنشر هاي القصيدة لكل اللاجئين والمهجرين، وأرجو من جميع الشباب المشاركة بهذا المقطع. حسبي الله ونعم الوكيل. بعد ما اريد فيزا ولا لجوء انسان، عمت عين الإقامة دنست صيتي. أشكر كل صديق وكل خوي وكل جار قفل بابه ورفض يقبل عراقيتي. خلف الله عليكم والوقت دولاب، لابد يوم تنزل بيكم رضيتي. لأن أول أمس كل البشر خدام كانوا للعراق ووكلوا ببيتي. كان الضيف عندي مكرم ومهيوب، فوق الراس اشيله وهاي تربيتي. ما ادعي واسولف وانا ابو النهرين، ياهو ما سمع اخبار حنيتي. بعد بصماتي ديوم والطبع موجود، من كانوا جياعة بوسط صينيتي. يا دنيا حرام ومنكر ومكروه، هذال ابن العراق اليوم وطيتي. معقولة نسيت اسم العراق بساع، لو مثل البشر هم انت ناسيتي. ما يفيد الحكي ولا تنفع الكلمات، ارجع يا وطن لترابك الزيتي. ارجع يا حبيبة القلب انبار، وادري كثر ما ونيت ونيتي، وادري لوحدك عفناك صار سنين، وادري من الحزن تابوت سويتي. جيب الاغتراب وحطه بالتابوت، يا غربة العراق ايش كثر اذيتي، يا غربة العراق ايش كثر اذيتي. ما اعيش ببحر طعم يا ناس، ما اعيش ببحر ما له طعم يا ناس. انا بسجن الفرات وفقط حريتي، انا بسجن الفرات وفقط حريتي. ترابي ذهب والقاع من ياقوت، من ثوب الكرامة لبست بيريتي. واذا قالوا لا ترجع والوضع مو زين، واقول اني الوضع والزين تاليتي. ما يهمني بعد اللي يصير خلي يصير، طعم الموت اشرب من هجر بيتي. اموت بوسط خوتي ويا حالات الموت، من اجمع اهلنا واكتب وصيتي. وصيتي لو متت لا تدفنوني جفان، لفوني بعلمنا وهاي امنيتي، لفوني بعلمنا وهاي امنيتي. واذا تردوها لي بالقبر ارتاح، امانة الله دفنوا وياي جنسيتي، امانة الله دفنوا وياي جنسيتي.